هلا وسهلا، مرحبا بكم. اليوم جيتكم وما جيتش يديا فارغه، جبت لكم طريقه الكمونيه التونسيه، سهلة برشا. وهذوما les ingrédients تاعنا. الكمونيه اليوم باش نعملها بالكبده نتاع العلوش. استحقيت شطر بصله كبيرة والا كعبه بصل صغيره، نقليها بالقدا في الزيت، ونزيدها مغرفتين طماطم وشطر مغرفه هريسه عربي كان عندكم bien sûr، sinon تنجموا تستغنيو. الطماطم اللي انا حطيتها هي طماطم معجونه، تنجموا نتوما تستعملوا زاده كعبه طماطم خضراء في الكمونيه. حطيت الكبده والقلب والكلاوي، خليتهم زاده يتقليو شوية دوب ليش ما يطيبوش برشا. وباش نحط الفاح نتاعي، الفاح نستحقوا مغرفة صغيرة كركم، مغرفة صغيرة واللي يحب حسب ذوقه تبع يزيد الفلفل الأحمر، مغرفة كبيرة متاع ماكلة تابل، والملح حسب الذوق، وشوية فلفل. نخلط الفاح متاعنا في الكبدة بالقدا.